الحمد لله الذي شرف هذه الأمة بحمل رسالة الحق، وجعل العلم سلاحا من أسلحتها تواجه به الباطل. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على من بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل عليه في الأولين وفي الآخرين، وصل عليه في على يوم الدين. أما بعد، فأحمد الله عز وجل مجددا أن جعلني ضمن هذه الصفوة الطيبة المباركة من العلماء والدكاترة والباحثين الأكاديميين الساعين إلى إنشاء صرح علمي مؤسساتي يعنى بالقضية الفلسطينية. فأحمد الله عز وجل على هذا الاصطفاء، وعلى كذلك أنتم أيها الحضور الكريم الذين لبيتم هذه الدعوة، وبحضوركم أنتم كذلك من المصطفين الأخيار بإذن الله. أيها الحضور الكريم، حينما نتحدث عن الإسناد العلمي للقضية الفلسطينية، فنحن لا نتحدث عن شعار عاطفي أو عن دعم رمزي عابر، بل نتحدث عن واجب شرعي له جذوره في الوحي، وله امتداده في الفكر، وله مقاصده في خدمة الأمة ونصرة هذه الأمة. فالقضية الفلسطينية لم تكن يوما قضية إنسانية فحسب، بل هي قضية علم وحق ودين وأرض ووعي وبيان، قضية أمة تواجه تبعات نكبة بل نكبات من هدم للحقوق وتزوير الحقائق والتاريخ وتشويه للوعي وتحريف للدين، وهي لذلك أحوج ما تكون إلى جبهة علمية رصينة تسند القضية بالبرهان، كما يسندها المجاهد بالنفس والمال، مصداقا لقوله تعالى: فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا، أي وجاهدهم بالقرآن الكريم. والقرآن الكريم في معتقدنا وديننا هو العلم، وهو أساس العلم، وليس أنفع ولا أنجع في ميادين النصرة من العلم. ولهذا قيل قديما: إنما العلم إمام العمل وقائده، والعمل تابع له ومهتم به، فكل عمل لا يكون خلف العلم مقتديا به فهو غير نافع لصاحبه، بل قد يكون مضرة عليه. فالعلم بهذا التصور ليس سندا معرفيا زائدا أو عنصرا تكميليا، بل هو أداة أساسية من أدوات النصر والتمكين. فيما يتعلق بالمعنى اللغوي لكلمة الإسناد، لقد سمعنا بعضها من أخي الفاضل الدكتور محمد عوام، ولكن بحكم أن المحور الذي أتكلم فيه يتعلق عن مفهوم هذا الإسناد، نحاول أن نبحث عن تعريف اصطلاحي، ولا يمكن ذلك إلا عن طريق اللغة، أن نمر من جهة اللغة. فكلمة الإسناد تعود إلى مادة السين والنون والدال، وهي أصل واحد يدل على انضمام الشيء إلى الشيء، ويتفرع عنه معاني متنوعة، منها الدعامة والثبات والاعتماد والاتكاء. فالسند لغة ما يعتمد عليه، ومنه قولهم سند الجبل، أي جانبه الذي يستند إليه. أما الإسناد فهو جعل الشيء قائما على غير اعتماد. وتدل هذه الدلالة الأصلية لفعل أسند أو لمصدر الإسناد على معنى جامع، هو إلحاق أمر بأمر ليكون له أصلا أو مرجعا أو معتمدا
في قيامه وتقويته واستمراره بما يمنع سقوطه أو تهاويه. هذا من جهة اللغة. ومن هذا المعنى العام انطلقت بعض علوم الإسلام، منها وأشهر وكما تفضل قبل قليل وأشار إلى ذلك أخونا الدكتور عوام ما يتعلق بعلم الإسناد. فعلم الإسناد والمقصود به علم الحديث الذي هو يتكلم عن سلسلة موثوقة متصلة، ولا يخفى الكلام الجميل الذي يمكن أن نطرزه به في هذا المقام ما قاله الإمام الجبل عبد الله بن المبارك: الإسناد من الدين، ولولا الإسناد لقال من شاء ما شاء. وهذا شيء مهم جدا أن نستثمر هذا المعنى الجميل الأصلي. هذا الكلام الذي قاله عبد الله مبارك هو إن قصد به فقط جهة الإسناد التي تتعلق بحديث النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن في عمومه هو أعم من هذا. وهذا المعنى جميل كما قلت ممكن أن نستمر في هذا الوقت، إذ إن الإسناد العلمي على وجه العموم بصرف النظر عن القضية الفلسطينية هو اعتماد معرفي صحيح يربط المسائل العلمية بمصادرها الأصيلة قصد فهم حقيقتها وتجلية إشكالاتها وإيجاد مخارج لها وتفسيرات علمية، ويضمن أن يكون الخطاب العلمي مستندا إلى علم موثوق، لا إلى عاطفة ولا دعاية ولا أيديولوجيا منحرفة ولا إعلام موجه ولا سياسة منحازة. وإذا كان الإسناد في علم الحديث يحفظ الرواية النبوية من التحريف، فإن الإسناد العلمي للقضية الفلسطينية يحفظ الرواية الحضارية من التشويه كذلك، ومن الاختطاف من لدن أعداء الإنسانية وأعداء الإسلام وأعداء كل ما هو حق في هذا الكون. ومن خلال تأملي لما تحتاج إليه القضية الفلسطينية تمخض لدي عدة تعاريف حقيقة، اخترت منها 2 ولكن وقع في الأخير اختيار على واحد، لا بد من اختيار واحد أظنه يفي بالغرض، وأرجو ذلك وأسوقه بين أيديكم. الإسناد العلمي للقضية الفلسطينية، وهذا تعريف اصطلاحي، هو توظيف منظومة معرفية بحثية تستهدف إنتاج خطاب علمي مؤسس يخدم القضية في أبعادها الدينية والتاريخية والقانونية والسياسية من خلال التفنيد والإثبات والتحليل والمدافعة. أعيد هذا التعريف: هو توظيف منظومة معرفية بحثية تستهدف إنتاج خطاب علمي مؤسس يخدم القضية في أبعادها الدينية والتاريخية والقانونية والسياسية من خلال التفنيد والإثبات والتحليل والمدافعة. إذن يمكن تقسيم هذا التعريف إلى عناصر أساسية تتنوع أو تتوزع على محاور كبرى وتقوم على مكونات محورية متداخلة. فأول عنصر في التعريف توظيف منظومة معرفية بحثية، وهي عبارة ذات دلالة عميقة وإشارة محورية إذا نتحدث عن معلومات متفرقة أو جهود علمية ومعرفية فردية هنا أو هناك معزولة، بل عن منظومة معرفية متكاملة تتكون من مناهج بحث وأدوات تحليل وحقول معرفية متساندة ومتعاونة يمد بعضها بعضا. فالمنظومة المعرفية تعني تضافر فنون متنوعة من العلوم: علم التاريخ وعلم الفقه وأصوله ومقاصد الشريعة وعلم السياسة والقانون الدولي، بل وحتى الدراسات الاستعمارية، وكل ما من شأنه أن يسهم في تكوين هذه المنظومة المعرفية بحجج نستطيع أن نقاوم بها ما عند الآخر في هذا الباب.
ومن دون هذا التكامل المعرفي الممنهج يكون الدفاع عن القضية الفلسطينية خطابا جزئيا أو موسميا أو تعبيرا عن انفعال ورد فعل. في السياق الفلسطيني أحاول أن أقرب المفهوم أكثر. في السياق الفلسطيني يتجلى هذا التوظيف مثلا في الجمع بين ماذا؟ بين النصوص الشرعية المؤسسة لفكرة الأرض المقدسة والوقف والرباط، هذه كلها معاني نستمدها من الفقه الإسلامي ومقاصد الشريعة إلى غير ذلك، مع ماذا؟ مع الوثائق التاريخية العثمانية والبريطانية، كذلك نصوص القانون الدولي وقرارات الأمم المتحدة، دراسات ديموغرافية والسكان وغير ذلك من الأمور، بحيث لا تستعمل هذه المواد استعمالا تجزئيا أو خطابيا، بل تدمج داخل إطار معرفي واحد يخضع لمنهج بحثي يمكن مساءلته ونقده. هذا الذي نبحث عنه. لا تقل ما تشاء. نعم، هناك مواطن معينة قد نأتي إليها ونتكلم ونشير إليها، ولكن الآن نتكلم عن إسناد علمي، عن منظومة معرفية، وهي تحتاج إلى علم رصين، إلى توثيق، إلى كذا، إلى غير ذلك. وإذا نظرنا إلى المشروع الصهيوني كما يقال، أحيانا نحتاج إلى الضد لكي نفهم المعنى، ونحتاج إلى العدو لكي نعرف ماذا يجب علينا أن نفعل وأن نقوم به. إذا تأملنا هذا الجانب وإذا نظرنا إلى المشروع الصهيوني، نجد أن أحد أسرار قوته هو اشتغاله المبكر على منظومة معرفية متكاملة. لا يتكلم عن هكذا خطاب عفوي ولا، بل شيء مدروس. مثلا تاريخ التوراة معاد تأويله لتحقيق هدف احتلالي، أرض الميعاد وما شابه، ونصوص بانتقاء معين، حفريات أثرية موجهة وقد تكون مزورة وهي في الغالب، دراسات لغوية، أبحاث أنثروبولوجية، ثم لاحقا تنظير قانوني وسياسي. لم تنتصر أو في حدود إلى حد الآن وتصل إلى ما تصل إليه أو هذا الكيان الصهيوني يعني بمجرد ادعاء فقط، بل انظر في كل جزء علمي ومعرفي تجد أن الأمر لا يتعلق بخطاب أو بشعار أو بانفعال، بل بتقديم معلومات موثقة إلى غير ذلك. إذن ننتقل إلى العنصر الأساسي الثاني، وهو تستهدف إنتاج خطاب علمي مؤسس. الخطاب العلمي المؤسس يختلف جذريا عن الخطاب الوعظي والتعبوي، مع أنه لا ينفيهما ولا يعاديهما، ولكن لكل خطاب دوره ومكانه، ونحتاج إلى الحماسة ونحتاج إلى الخطاب التعبوي ونحتاج، هذا له مجاله. ولكن ما نتكلم عنه اليوم وما اجتمعنا حوله الآن شيء آخر لا يعادي هذا الخطاب التعبوي، ولكن ليس هو، ولا بد أن نفرق بينهما. فالتأسيس العلمي يعني أن يكون الخطاب أولا أو من بين ذلك قائما على مقدمات يمكن البرهنة عليها، مقدمات أشياء علمية. نتحدث عن وجود تاريخي للفلسطينيين، فلا بد من تقديم وثائق تاريخية، أشياء ملموسة. نتكلم عن موضوع يتعلق بوجود أو السبب في ذلك هو ما أفرزه وعد بلفور وغير ذلك من الأمور التاريخية، فلا بد أن نقدم كذلك في هذا الجانب التاريخي والسياسي ما يؤكد هذا الطرح، وهكذا. ليس أن نقول كلاما دون توثيق، دون بيان أو دون تذكير المصدر إلى غير ذلك. كذلك أن يكون منسجما داخليا وخاليا من التناقض المنهجي، قابلا للنقاش داخل الحقول الأكاديمية حتى مع الخصوم، حتى مع الأعداء. فالإسناد العلمي للقضية الفلسطينية لا يكفي القول مثلا فلسطين أرض إسلامية كحكم خطابي هكذا، لا يكفي في مجالنا نحن الآن، بل ينبغي تفكيك هذا الحكم إلى ماذا؟ مثلا مفهوم الأرض في الفقه الإسلامي، نبدأ نحدد
ما معنى هذه الأرض؟ ما معنى الوقف العام والخاص؟ لا يخفى على شريف علمكم أن من الناس هم من جلدتنا ويتكلمون كما يقال بلساننا، يحاولون بشتى الطرق أن تباع تلك الأرض. فلا بد أن نحيي في الأمة ما يفيد دينا ومعتقدا أنه لا يجوز لأي أحد سواء كان رئيس ولا مرؤوس ولا كذا ولا كذا أن يتصرف في تلك الأرض. ليس له المشروعية البتة من الجهة الشرعية، ثم تأتي جهات أخرى. كذلك الاستمرارية التاريخية للوجود الإسلامي متى كان إلى آخره. أثر الاحتلال في تغيير الوضع القانوني للأرض. للتقريب نمثلها هنا أو نضرب مثال بالخطاب الاستشراقي الكلاسيكي الذي نجح رغم انحيازاته في إنتاج خطاب بدأ في بدايته علميا في نظر المؤسسات الغربية، لأنه كان يستوفي شروط البحث من حيث الشكل: توثيق، إحالات، مناهج لغوية وتاريخية، وهذا ما مكنه من التأثير في السياسة الاستعمارية. إذن خلاصة الأمر أن الإسناد العلمي للقضية الفلسطينية مطالب بأن ينافس في مستوى التأسيس لا في مستوى الشعارات. ومن شواهد هذا البعد ما قامت به بعض الدراسات ولله الحمد التي أعادت تعريف الصراع في فلسطين من كونه نزاعا دينيا فقط أو نزاعا حدوديا فقط إلى كونه استعمارا استيطانيا إحلاليا. ولا شك أن هذا التعريف بهذا الشكل أو تحديد توصيف ما يجري هناك بهذا المعنى هو يشمل حتى الجانب الديني والجانب الحدودي، ولكن هو أوسع لنا حينما نريد أن نخاطب في المجال السياسي. هذا استعمار، هذا احتلال، هناك قوانين دولية، هناك قانون دولي، هناك وهناك، فلا بد أن نستجلب هذه الأشياء المساعدة لكي تقوي طرحنا ودعمنا لهذه القضية. إذن هو توصيف له آثار معرفية كما قلت وقانونية إلى غير ذلك. العنصر الأساسي الثالث يخدم القضية في أبعادها الدينية والتاريخية والقانونية والسياسية. يضيف هذا التعريف بعدا وظيفيا مهما حين يقول يخدم القضية. أيوة 10 دقائق قلت لنا. اسمح لي نوصف ناخذ شي وقت من فضيلة العلم الجبل عالم المقاصد ومفخرة أهل المغرب. كنا نود أن يكون معنا في هذا الموضوع وفي هذه المناسبة العظيمة حقيقة. أسأل الله عز وجل له الشفاء والحفظ وأن ينفع الله عز وجل به من الأمة الإسلامية. إذن العنصر الثالث يضيف التعريف بعدا وظيفيا مهما حين يقول يخدم القضية. يعني فالعلم أو الإسناد العلمي هنا ليس غاية في ذاته، بل هو وسيلة لممارسة الضغط على شتى المجالات وعلى شتى الميادين إلى غير ذلك. فخدمة القضية تعني أن البحث العلمي يسائل نفسه باستمرار ماذا يضيف هذا العمل إلى ميزان القوة المعرفية للقضية الفلسطينية. نريد أن ننشئ عملا مؤسساتي في هذا الباب، فأول سؤال ينبغي أن نتساءل نحن: ماذا سنضيف إلى هذا المشروع، إلى هذه القضية؟ ماذا يمكن؟ وقد أشار أخونا الدكتور عوام في عجالته على بعض الأمور المهمة في هذا الباب وذكر اقتراحا مفيدا وهكذا. إذن ماذا نضيف إلى هذه القضية؟ كذلك هل يفتح هذا الإسناد أفقا جديدا للفهم أو المدافعة أم يكرر ما قيل دون أثر؟ هناك أمثلة كثيرة حقيقة، ولكن سيف الوقت لا يسمح. ننتقل إلى جانب آخر، لأن التعريف أو هذا العنصر الثالث هو يخدم القضية في أبعادها
الدينية والتاريخية والقانونية والسياسية، بمعنى أن هذه الأبعاد المذكورة لا بد أن تتلاقح فيما بينها وتقدم لنا منظومة معرفية لها حجج نستطيع أن نواجه بها ما جاء عن الآخر، عن الكيان الصهيوني حقيقة في كل جزء تجد له يطرح السؤال ويبحث عن الجواب. إذا سألته من أين لك حق، تدعي أنك لك حق في هذه الأرض، يأتي بالجواب الديني، يأتي بالجواب السياسي، يأتي بالجواب التاريخي سواء كان حقا أو باطلا، وهكذا. فنحن يجب علينا أن نسعى بهذا الشكل، وأحسن بإذن الله جل في علاه. إذا ننتقل مباشرة إلى العنصر الأساسي الرابع، التفنيد والإثبات. التفنيد يعني نقد دعاوى المنافسة أو المعادية من داخل منطقها، لا بالاستهجان ولا بالإنكار العاطفي، والإثبات هو إقامة الدليل الإيجابي بالبديل. وممكن أن نلخص هذا الباب اختصارا بما يعبر عنه علماء الأصول، إذ يقولون بجمع بين أمرين: دفع الشبهة وإقامة الحجة. هناك شبهة لا بد من تفنيدها، وهناك في الواقع باب الإثبات لا بد من إقامة الحجة في هذا الباب. وأنتقل مباشرة حقيقة أشياء العنصر الأخير أو الخامس يتكلم عن التحليل والمدافعة. التحليل هو انتقال الموصف للوقائع في فهم بنيتها العميقة كيف يعمل الاحتلال، كيف تدار السرديات، كيف تتواطأ المعرفة مع القوة. أما المدافعة فهي توظيف هذا التحليل في الدفاع العلمي عن القضية داخل الفضاءات الأكاديمية والإعلامية والقانونية. وأختتم كخلاصة لما قلت من خلال هذا التفكيك، وإن كان بعجالة وممكن أمثلة كانت فيه ثرية ممكن أن تسهم في وضوح المعنى، ولكن قد نرجع لها عند الأسئلة إن شاء الله تعالى. فبهذا التفكيك يظهر أن تعريف الإسناد العلمي للقضية الفلسطينية ليس تعريفا إنشائيا أو توصيفا عاما، بل إطارا منهجيا دقيقا لمعركة معرفية بين قوسين طويلة النفس، ليس هناك انفعال، تدار فيها القضية بوصفها قضية حق تحتاج إلى علم مؤسسي لا مجرد تعاطف، وتحتاج إلى منظومة لا مبادرات فردية معزولة. وأكتفي بهذا القدر، وأسأل الله عز وجل لي ولكم التوفيق والسلام. آخر أمر.